بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. إن شاء الله الفيديو بتاعتنا النهاردة هتكون عن ورد للمسحور، الإنسان اللي تعبان أو حاسس إن هو مسحور أو متأكد إن هو عنده سحر وبيتعالج منه. هنقول له على الورد ده الآيات والأذكار، وإن شاء الله يقرأها كل يوم ويواظب عليها، سواء هو فترة العلاج أو بعد ما يخلص العلاج وربنا يمن عليه بالشفاء عشان يحسن نفسه. هو البرنامج عبارة عن آيات لفك السحر وأدعية وأذكار. هنقول أول إيه إن شاء الله. هنبدأ أول إيه إن شاء الله. فلما جاء السحرة قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون، فلما ألقوا قال موسى ما جئتم بالسحر إن الله سيبطله إن الله ليصلح عمل المفسدين. يونس، سورة يونس من 80 ل 81. 2. وأوحينا إلى موسى أن ألقى عصاك فإذا تلقف ما يفكون فوقع الحق وبطلوا ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين وألقي السحرة الساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. الأعراف من 117 ل 121. 3. كنا لا تخف إنك أنت الأعلى وألق ما في يمينك تلقف ما صنعوا إنما صنعوا كيد ساحر ولا يفلح الساحر حيث أتى فألقي السحرة سجدا قالوا آمنا برب هارون وموسى. طه من 67 ل 70. 4. وقدمنا إلى ما عملوا من عمل فجعلناها هباء منثورا. الفرقان 23. 5. وأرادوا به كيدا فجعلناهم الأخسرين. الأنبياء 70. 6. والذين كفروا أعمالهم كسراب بقيعة تحسبه الظمآن ماء حتى إذا جاءه لم يجده شيئا ووجد الله عنده فوفاه حسابه والله سريع الحساب. النور 39. 7. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. الإسراء 81. 8. لا يأتيه الباطل من بين يديه ولا من خلفه تنزيل من حكيم حميد. سورة فصلت 42. 9. إليه يصعد الكلم الطيب والعمل الصالح يرفعه. فاطر الآية 10. 10. بل نقذف بالحق على الباطل فيدمغه فإذا هو زاهق. الأنبياء 18. 11. فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون. الأعراف 18. 12. فإذا جاء وعد ربي جعله دكاء وكان وعد ربي حقا. الكهف 98. 13. ولا يفلح الساحر حيث أتى. طه 69. وهنقرأ سورة الفلق على قد ما نقدر، والآيات ديت إما هنسمعها أو نقرأها 3 مرات في اليوم، والأحسن إن احنا نقرأها. وفي كمان أدعية هنقولها: لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب العرش العظيم والحمد لله رب العالمين. اللهم رحمتك أرجو فلا تكلني نفسي طرفة عين وأصله شأن كله لا إله إلا أنت. الله ربي لا أشرك به شيئا. اللهم يا مالك يوم الدين إياك أعبد وإياك أستعين. الاستغفار على قد ما نقدر، والصلاة على رسول الكريم صلى الله عليه وسلم بأي عدد يكون بالصيغة الإبراهيمية. إن شاء الله هواظب على البرنامج ده اهو ورد المسحور إن شاء الله مع العلاج بتاع السحر لما نكون عارفين نوع السحر. إن شاء الله بيجيب نتائج مذهلة جدا، وإن شاء الله هننزل بعد كده رؤية السحر ورؤى تانية كتير. ربنا يعفو عنكم يا رب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.